مرحبا، انا فراس خودي، quatrième sciences، نقرا في lycée محمد بودينا وجبت 1651. وكيفاش عرفت عنويا؟ هكا مرة نعرف انا اسحاق مسيو جبالي من الاول، مرة هابط البحر، هبط مسيو جبالي متعدي من قدام داري، يعمل هيجا ولدي مرحبا، يعمل لي انا باش نعمل plateforme عنويا académie، جرب باهي تويكا خاطر شنو en ligne، قلت هاكا محصورة مثلا، يعني ça y est تاخذ engagement تلقى روحك مش كلي هاو مسيو زعما غدوه نقرا étude، لا غدوه عندي شكون، زعما مسيو تنجم الوقت هذاك؟ لا ما نجمش، حتى انا ما نجمش، ما نجيوش، شو يسلك هذا وقتها. يعني عرفتك اللي قال لي جرب، دخلنا عملوا لنا des formations من الاول، هاكا دخلنا نهار بنهار، عرفتك هاو مسيو سامي، عرفت الالمان يفدلك معاك والدنيا، بعديك مسيو عادل في l'informatique، شوية بشويه، بعديك دخلنا للصحيح maths monsieur صابر، مسيو صابر عرفتك اللي دخلنا bac sciences، عرفتك شوية شوية في ال maths، هكا هكا يفسر لك مليح ودنيا واحد حق يعطيه الصحه. دخلنا وسط العام نجربوا، ترى خلي نجربوا les matières الكل، واصلا يعني ك avantage انا مش نقرا البر، ما نقراش tout français الحق، انا باك داخل bac sciences maths physique و sciences، نكمل هذوما تو اللي نلقى وقت لهذو، يعني نلقى روحي نقرا في كل شيء، في الجمعة نقرا كل شيء، مثلا نقولوا احنا حتى مش في الجمعه، في الجمعتين خاطر français ولا informatique نقرا جمعه بجمعه، هاكا نقرا في كل شيء، نلقى روحي ça y est مريقل، حتى كان انا بخلت باش نقرا كل les matières secondaires نلقى عندي prof شاددني بشوية بشوية، هاك حتى اللي تعدي لك هاك يعاودهولك، نسيت انت ننسى فلسفة ولا عربي ننسى سبحان الله يعني هاكا تلقى عاود لك فيه بشوية بشوية، هاكا بدينا نتعارفوا حصة باش كيما étude لبرا ترسيني ماشيين نخسر في ساعة، نقرا عنده ساعتين، ما كملتك الساعتين كان ها شو باش يروح بيا انا نبيت عنده روحنا كالساعه ساعة ما عادش خاري، انا ضارب 3 سوايع 4 سوايع ماشي وجاي، النهار راح نمشي نرقص. اما شنو تاكل في دارنا طبيب زمان قهوة، والله ساعات فطرت عرفت كيف مسيو اي المغرفه في فمي ويقول له مسيو اي، عرفت كيف ساعة ونص خفافي يعطيك حاجتك ما تستحقش اللي وديما على ذمتك، هاو كتابة حتى ما عندكش contact بال prof اللي دار تبعث لهم انا عندي سؤال هكا هكا يبعثوا.